يا سلام، هو في احلى من المكرونه الطازه الفريش السايحه دي؟ وانا بقول لك المكرونه البايته احسن. ايه ده، هو انت بتاكل مكرونه بايته؟ ليه؟ هي بايته بره البيت. طب ايه رايك بقى في اكلات لما بتبات بتبقى صحيا احسن؟ مش مصدقني؟ ما تيجي نشوف. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، حلقه جديده من علم تيوب عن الاكل البايت، وندخل في الموضوع على طول. في اكلات بتحلو وبتبقى اطعم وهي بايته. طبعا يا ابو خالو انت فاكر ان ده رايي الشخصي؟ لا، ده كلام علمي جدا. تخيل كده المكرونه البايته المتسخنه احسن ليك من المكرونه الفريش اللي لسه مطبوخه. هتقول لي ازاي يا ابو خالو؟ هي مش المكرونه مليانه كربوهيدرات وبتتخن في كل الاحوال؟ اقول لك لما بتطبخ مكرونه وبتبردها بيتغير تركيبها، الاستراكشر بتاعها، وبتتحول لحاجه اسمها النشا المقاوم، الريزيستنت ستارش، وده مش بيتهضم بالانزيمات اللي في المعده، وبالتالي مش هيرفع السكر في الدم بسرعه، وهيروح على طول على الامعاء ويهضم على انه الياف، فايبرز. يا سبحان الله، فاكر دكاتره التخسيس لما يقولوا لك كل الياف كتير عشان صحيه؟ ده غير كمان ان هي تغذي البكتيريا المفيده الموجوده في الجسم. عملوا تجربه على 3 مجموعات من الناس، ناس اكلوا مكرونه فريش، وناس اكلوا مكرونه بارده، وناس اكلوا مكرونه بايته متسخنه، واخدوا عينات دم منهم كل ربع ساعه لمده ساعتين. لقيوا ان الناس اللي اكلت المكرونه البايته المتسخنه نسبه السكر في الدم اقل ب 50% عن باقي المجموعات التانية. يا ترى ايه الاكلات اللي بتحس ان طعمها حلو لما بتبات؟ اكتبوا لنا في التعليقات تحت. اما لو سالتني انا كاحمد فهقول لك الباميه. طب نرجع لتخزين الاكل البايت. عامة كده الاكل بيكون امن في التلاجة لمدة من 3 ل 4 ايام بالكتير، بعد كده الاكل بيفقد القيمة الغذائية اللي فيه. ده غير كمان انه ممكن يكون خطر لان الميكروبات والبكتيريا بتنمو عليه. هتقول لي يا ابو خالو ما احنا طول عمرنا بنخزن الاكل في التلاجة وزي الفل، ايه اللي جد يعني؟ اقول لك ايه اللي جد؟ وكمان بنستخدم حاسة الشم عشان نعرف حمض ولا لا. اقول لك يا ابو خالو البكتيريا مثلا مش بتغير من طعم وريحة الاكل، وبالتالي مش هتعرف انه باظ وتاكل ويجي لك تسمم وتروح الحمام وانت عارف الباقي. ثانيا لو بصيت على الرسمة دي هتلقى ان حالات تسمم الطعام لكل 100,000 نسمة كانوا 25 شخص. الكلام ده كان في سنة 2000، وفي خلال 10 سنين بس عدد الحالات بيتضاعف الى 50 حالة. وخلي بالك دول الحالات اللي بيروحوا المستشفى وعندنا بياناتهم، يعني اللي ما نعرفهمش كتير جدا. يعني من الاخر حالات تسمم الطعام موجودة وبتحصل لنا كل يوم. نصيحة كده بشكل عام، ما تخليش اي اكل فيه لحوم، سمك، بيض، البان او اي اكل عموما بره التلاجة اكتر من ساعتين في درجة حرارة الغرفة. ودرجة حرارة الغرفة هنا معناها 25 درجة، او لمدة ساعة لو الجو حر، وحر هنا يعني درجة الحرارة 32 فاكتر. طب ايه الخطوات اللي نعملها علشان نتجنب تسمم الطعام؟ وده يودينا لسؤال مهم، ايه درجة الحرارة اللي اظبط التلاجة بتاعتي عليها؟ اقول لك الاجابة يا ابو خالو 4 درجات. ليه بقى؟ لانه احنا هدفنا نبعد الاكل عن منطقة الخطر، الدينجر زون، ودي درجة حرارة ما بين 4.4 لحد 60 درجة، لان البكتيريا بتنمو وبتتكاثر اسرع في درجات الحرارة دي. يبقى مثلا لو طبخت اكلة لازم تسيبها تبرد في خلال ساعتين او اقل، وعلى طول احطها في التلاجة. هتطلع الاكل تاني يوم عشان تاكله، يبقى لازم تسخنه كويس، ودرجة تسخين الاكل ما تكونش اقل من 74 درجة، ويتسخن يا ابو خالو مرة واحدة بس، مش اكتر من كده. من افضل طرق تسخين بواقي الاكل الميكروويف، لانه مش بيقلل العناصر الغذائية المفيدة في الاكل، لانها بتسخن الاكل بسرعة، ومش لازم كمان تحط مية للاكل زي مثلا لو هتسخنه على البوتاجاز. بس خلي بالك ان الميكروويف ساعات مش بتوصل درجة حرارته انها تموت كل البكتيريا، وده هنتكلم عنها كمان شوية. سمعك اللي بتقولوا هي ايه الاكلات اللي تعتبر خطر لو تسخنت؟ اقول لك حسب الاف دي اي في 6 اكلات يعتبروا خطر لو تسخنوا، واولهم البطاطس. لو ما حطتهاش بسرعة في التلاجة بعد ما تطبخها تعتبر خطر وما ينفعش تاكلها، لانه ممكن يجيلك تسمم بسبب تكون بكتيريا الكوليستريديوم بوتولينيوم. وهنا لما بتيجي تسخن البطاطس في الميكروويف بتبقى مش كافية درجة الحرارة ان تموت كل البكتيريا اللي اتكونت عليها زي ما اتكلمنا عنها من شوية. رقم 2 معانا وهي الفراخ. اكيد سمعتوا الناس اللي بتقولك تسخين الفراخ غلط. كلامهم صح بس مش صح بنسبة 100%. عشان تعمل الصح بقى لازم تتأكد ان كل اجزاء الفراخ وصلت على الاقل ل 74 درجة عشان تقتل كل البكتيريا، وده ما ينفعش غير ان انت تقيسه بترمومتر، وده صعب طبعا، او تتأكد ان انت تقلب الفراخ من كل النواحي وتسخنها كويس. رقم 3 معانا وهو البيض.
حسب كلام ال FDA ما ينفعش البيض المطبوخ نسيبه بره التلاجة لمدة أكتر من ساعتين أو ساعة واحدة لو الجو حر، لأن بكتيريا السالمونيلا بتكبر وتتكاثر بسرعة على البيض وممكن تعمل تسمم. مش مصدقيني؟ انزلوا في التعليقات تحت هتلقوا ناس حصل لهم تسمم طعام وحكوا حصل ازاي وليه. أنا شخصيا واحدة جارتنا الله يرحمها توفت من بكتيريا السالمونيلا. وكمان الأكل اللي فيه بروتين عالي فيه نيتروجين كتير، ولما بيتسخن بيتأكسد وممكن لا قدر الله يعمل سرطان. رقم 4 معانا وهو الرز، أو زي ما بيقولوا عليه إخواتنا في الخليج العيش. الرز المطبوخ بتتكون عليه بكتيريا الباسيلس سيريوس. البكتيريا دي مش بتضر لما بتسخن الرز، بس بتعمل سبورز، جراثيم، والسبورز دي مقاومة للحرارة وسامة، يعني التسخين مش هيعمل فيها حاجة وهتسبب لك تسمم. رقم 5 معانا وهو السبانخ. في ناس كتير مش بتحبه، بس لو في ناس حابة تسخنه في الميكرويف فأنا أقول لك بلاش، لأن التسخين السريع والجامد بيحول النترات الموجودة في السبانخ إلى نيتروزامين، ودي مواد مسرطنة وبتأثر كمان على قدرة الجسم لحمل الأكسجين. عشان كده يا أبو خالو لما تيجي تسخن السبانخ سخنها على نار هادية، والكلام ده طبقا لمنظمة الغذاء الأوروبية، وده ينطبق على أي أكل فيه نيترات زي الجزر واللفت والكرفس وغيرهم. رقم 6 معانا وهو المشروم، وده تسخينه مش محبب، وكمان ما تسيبوش بره التلاجة لفترة طويلة لأن البروتين اللي فيه بيتكسر بالبكتيريا والإنزيمات. وكمان نصيحة شخصية يا أبو خالو، الناس اللي بتروح دي يوز وبتروح أماكن أوبن بوفيه بلاش تاخد الأكل في كياسك وجيوبك والكلام ده، لأن الأكل ده موجود في درجة حرارة الغرفة فترة طويلة، وبالتالي مرتع للبكتيريا والميكروبات، وبالتالي التسخين مش هيأثر فيه وممكن يعمل لك تسمم. سمعك اللي بتقول بس وديني انت دي يوز ولا اوبن بوفيه وملكش دعوه. طب نيجي لاشهر 5 انواع بكتيريا موجوده في الاكل بتاعنا، ونبدا باول واحد فيهم واشهرهم الكامبيلوباكتر، ودي بتكون موجوده في الفراخ، وكمان بتعيش لمده ساعتين على الاسطح في المطبخ عندك لو غسلت الفراخ زي كده، وجرعه قليله منها ممكن تعمل لك تسمم. يعني مثلا مقارنه بالسالمونيلا اللي انت محتاج عشرات الالاف منها عشان تعديك، الكامبيلوباكتر 500 بس ممكن يخلوك تتعب. رقم 2 السالمونيلا، ودي بتكون موجودة في أكلات كتيرة زي الفراخ والبيض والخضار، وبتنشط كمان في الصيف في الجو الحر، وكمان لو سبت الأكل بره التلاجة لمدة طويلة، وبتنتقل من الحيوان للإنسان ومن إنسان لإنسان تاني كمان. رقم 3 معانا وهي الستافيلوكوكس أويس، ودي بتنتقل من الإنسان للأكل، فبلاش يا ابو خالو اكل من بره البيت، يعني نقلل الاكل ها من عند عبده تلوث. وجرثومه المعده احد اسبابها الاكل من بره البيت، ودي عملنا عنها حلقه قبل كده. المهم يا ابو خالو ان البكتيريا بتتكاثر وبتطلع سموم في الاكل، وبالرغم من ان البكتيريا نفسها بتموت اثناء التسخين الا ان السموم دي بتقعد وممكن تعمل لك تسمم، وده بيحصل اكتر في الاكلات البارده زي مثلا السندوتشات والسلطه واللحوم البارده، الحاجات اللي مش بتطبخ يعني. رقم 4 معانا وهو النورو فيروس، وده فيروس معدي جدا وبيسبب اسهال وترجيع، وده بيجي من 3 حاجات: الاكل الملوث، الميه الملوثه، او ينتقل لك من حد مصاب. رقم 5 معانا وهي الكوليستروديوم بريفرنجنس، ودي لاحظوا ان هي بتتكاثر على اللحوم والفراخ اللي بتتحضر بكميات كبيره وبتتساب فترة طويلة برا التلاجة، زي مثلا الأفراح والعزومات الكبيرة عندنا. متشوق أعرف تجاربكم مع تسمم الأكل في التعليقات تحت. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا من علم تيوب. اشوفكم في حلقة جديدة، ما تنسوش اللايك والشير، والسلام عليكم. علم تيوب is good. علم تيوب is good. وأبيات الشعر النهاردة مع المتنبي عن الطموح والشجاعة. تعالوا نسمع بيقول ايه. إذا غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم، فطعم الموت في أمر حقير كطعم الموت في أمر عظيم. ستبكي شجوها فرسي ومهري، صفائح دمعها ماء الجسوم. قرينا النار ثم نشأن فيها كما نشأ العذارى في النعيم. يرى الجبناء أن العجز عقل، يرى الجبناء أن العجز عقل، وتلك خديعة الطبع اللئيم. وكل شجاعة في المرء تغني، ولا مثل الشجاعة في الحكيم. وكل شجاعة في المرء تغني، ولا مثل الشجاعة في الحكيم. مثل الشجاعة في الحكيم.